الذكوات. أصل الحكاية: حكاية تفوق، إنجاز، إبداع وتميز. الذكوات. النتائج تتكلم. نعمل وفق نظام عالمي، ونفتخر أن أغلب المدارس الأهلية تسعى لتقليدنا وتتعلم من أعمالنا ونظامنا. شكراً لهم، لأنها شهادة نعتز بها أن عملنا فيه فائدة للطلبة والمجتمع والكوادر وإدارات المدارس الأهلية الأخرى التي تسعى بكل الطرق لتقليد نجاحاتنا. النجاح عمل وإنجاز، لا تقليد فقط. الذكوات. نتائجنا تتكلم. العنوان: النجف الأشرف، قضاء المشخاب، شارع ناحية القادسية. للاستفسار على الأرقام التالية.